السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. اليوم ان شاء الله راح ندير اصابع تاع الدجاج في الفرن. عندي هنا نص صدر تاع الدجاج، عندي هنا توابل، عندي الملح، فلفل عكري، فلفل كحل، 3 سنات تاع الثوم، الزنجبيل والكركم. عندي هنا شوية تاع المعدنوس، عندي حبه تاع البصل، وعندي نصف واحد حار، وعندي هنا البطاطا. من بعد نوري لكم كيف نقطعها ونقليها. دركا واش ندير؟ نرحي هذا الدجاج مع التوابل، مع المعدنوس، مع الفلفل، مع البصل، نرحيهم كامل مع بعضهم. ندير لهم شوية تاع الزيت. نرحي كلش. بعد ما رحيتهم نخليهم ونروح نجيب البلاطو ندير فيه البصل والطماطيش. ندير لهم التوابل، ندير لهم شوية تاع الملح، شوية فلفل كحل، شوية تاع الفلفل العكري، شوية تاع كركم. خلطهم هكا مع بعضهم. نزيد لهم شوية bouillon تاع الدجاج. ندخلهم ال four ونخليهم حتى يدبال هذاك البصل والطماطيش ونخرجهم. عندي هنا البطاطا، نقسم الحبة هكا على زوج، ومن بعد هاد الحبة نقسمها على 4 هكا هذا الشكل كيما هكا، ونروح نقليها. ندير يدي في الزيت هكا ونشكلهم على شكل اصابع. كيما هاك. طبعا نزيد لكم واحدة اخرى. كملهم كامل ونعاود نولي. دبا لي هذيك البصل والطماطيش. درك هاد الاصابع تاع الدجاج نحطهم نستفهم هنايا. خليه فراغ بيناتهم. نعاود نغطيهم ونرجعهم لل four يطيبوا. طب لي هذاك الدجاج وقلت البطاطا. درك ندير البطاطا هنا بين الاصابع تاع الدجاج. ستفت كامل هذيك البطاطا، نزيد لها شوية تاع المعدنوس من الفوق ونعاود نردها لل four واحد 3 دقائق 4 دقائق ونحيها. هاي طابت الوصفة تاعنا نتاع اصابع الدجاج مع البطاطا مقلية في ال four. درك نحط لكم تشوفوها. هاي اللي كيفاه تجي بزاف بنينه. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفة. نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى. مع السلامة.